استعداداً للاحتفال بيوم الاستغلال وبذكرى التحرير أتمت وزارة الداخلية جهوزيتها الأمنية والمرورية لمواكبة الاحتفالات عبر خطة شاملة دعي المواطنين والمقيمين إلى الالتزام بالإرشادات والتعاون مع رجال الأمن نحتفل معرفي جاني وربعي هذا بس يسبح هذا احنا ما نقطل بالورناتما لأنه إذا طقطينا على نام حيثين يصيروا حواس الاحتفالات كلها اللي احنا قاعدين نشوفها حالياً بصراحة احتفالات مؤسفة يعني اللي قاعدين نشوفها على البحر والماء والوساخة هذي اللي قاعدين يقيتونها طبعاً هذي مو شغلة حضارية راح اروح لشارع الخليج احتفل مع الناس النظام مثلاً الواحد يجي احذف عليه بلانا يقول ليش تحذف نشيرهم فلو تروح الظاهرة هذي احسن نصيحي اني بعدون عن الظاهرة هذي بس القيادة بسرعات زائدة في الطرقات أو تجاوز الإشارة الضوئية الحمراء أو الاستعراض بالمركبة مظاهر سلبية تحذر منها الداخلية كل عام ومن الواجبات الوطنية في ظل هذه الاحتفالات ضرورة الالتزام بالقيم الكويتية الأصيلة مع مراعاة الحفاظ على النظافة العامة وعدم الخروج عن المألوف مظاهر هذه الاحتفالات بدأت ظاهرة على جميع الفئات العمرية التي اكدت ان حب الوطن راسخ عبر الايام والسرين نحتفل بواحد دائما احتفالك بالوطن انك انت تقدى عملك بتغن تحافظ على بيئتك تحافظ على وطنك حتى في الشارع تحافظ على الشارع بالسابق في عرضات الحين شوية خفت العرضات من مثل اول ونروح الخيطان وشي اسمها اماكن هذه اللي فيها العرضات وعلى البحر احتفالات الكويت الوطنية لا تختصر على الشوارع بل تأخذ زخما من التفاعل الحقيقي في الاسواق واقامة الفعاليات في الساحات الى جانب وضع صور لعالم البلاد ورموزها